رايحين شيخ؟ رايحين على تركيا. هوايتك. يلا اطلع يلا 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 اطلع. بدنا نرمي حالنا من هذا الجبل لحتى بنصير بأنطاكيا، من أنطاكيا. تعال خدها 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 بسرعة. الآن صرنا هون بأنطاكيا، بدنا هلا بنفوت على تركيا على كيفنا. حاولوا يا شباب. يلا صغيرة صغيرة صغيرة.